بونجور chers élèves. اليوم ان شاء الله عندنا فيديو جديد. هذا الفيديو تتم الفيديو اللي سبق اللي شفتو انا وياكم. فيديو على اهم حاجه اللي دوينا عليها اللي هي لو تيم دو بونور. وبيان سور هذا لو تيم هذا بغيت فضلت على نخدموا عليه ان اكزامان ريجيونال باش يوضح لنا الامور والتحليل اللي شفنا بالضبط، وبيان سور نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع لي كيسيون. دونك غادي نبداو على بركه الله من ليكستري الاول. Voilà donc l'extrait Crayon, tu l'apprendras toi aussi trop tard. La vie, c'est un livre qu'on aime, c'est un enfant qui joue à vos pieds, un outil qu'on tient bien dans sa main, un banc pour se reposer le soir devant sa maison. Tu vas me mépriser encore, mais de découvrir cela, tu verras, c'est la consolation dérisoire de vieillir. La vie, ce n'est pas peut-être tout de même que le bonheur. دونك هاد الاكستري هذا ديجا هضرنا عليه، قلنا هنايا فاش كريون عطانا واحد لا ميتافور فيلي او بيان لا كومولاسيون. دونك درنا واحد النوع ديال التشبيه، ولكن التشبيه اللي هو على متسلسل، انه هادشي كله شبهوا لينا بالحياه. الحياه عباره عن كتاب اللي كنبغي وعباره عن طفل كيلعب قدامك. دونك هنا عطاها واحد لا كونسيبسيون، واحد المنظور الحياه البسيطه، الحياه التقليديه اللي كتشكل بالنسبه ليه السعاده. دونك هنا اون فوا ذكر لينا الكلمه ديالو بونور، كنا قلنا بلي ديكلونشا. هنا فاش غيديكلونشا عندنا غادي نرجعوا للمواجهه بين اونتيغون وكريون. وقلنا سابقا على ان في الفيديو اللي سابق قلنا على ان اونتيغون بان عندنا واحد لانكاباسيتي، عدم القدره ا ريبليكي، ما قدرش يجاوب اونتيغون، والرد ديالو الوحيد كان هو التكرار ديال لو فيرب سو تير سو ديفيرونت فورم في اشكال متعدده، مره في اوردر في لامبيراتيف، مره فيرب او فيتور. وكانت اونتيغون هي اللي امبولسيف، هي اللي كانت مندفعه، كانت بارفوا لاحظناها على ان الكلمات اللي كانت كتقولهم كان فيهم لو مونك دو ريسبي بور كريون. وكريو هنايا حاول يذكر ليها لو سوجي ديال ايمون، واش فريمون كتبغي ايمون. هذا لاحظنا على ان اونتيغون وضفنا هنا في هذا ليكستري لا كونسيسيون، وقلنا لا كونسيسيون هو لا ريفوتاسيون، يعني كنقبل الراي ديال الاخر وكنعارضو. قالت لي وي جيم ايمون، مي في نفس الوقت الا كان ايمون اللي غادي يعيش الحياه ديالك والسعاده بالقياس ديالك الشخصي، يعني كيف ما قالت لي هنايا لوي اوسي لوي اوسي الوغ اوزور. يعني هنايا السعاده بحال نقولوا السعاده المستعمره، يعني السعاده اللي كيعيشها الكل، يعني ماشي سعاده خاصه كيف ما بغاتها هي، السعاده اللي هي ابسولو مطلقه. وبيان لي دياليست الكمال كيف ما غادي تشوفوا هذا العام ان شاء الله، في ماشي الكمال مي مختلف شويه هذا المنظور سورتو في كونديد. فوالا دونك غنبداو لي كيسيون على بركه الله. اول كيسيون لوتور. فوالا عندنا لو جونر دو لوفر et son دو لوفر et son titre ou le genre littéraire et le siècle. دونك بالنسبه للسؤال الاول، l'auteur bien sûr. دونك بنخليكم شويه ديال لو طون باش انكم تفكروا. Voilà, donc on a l'auteur John Onui, le genre de l'œuvre pièce de théâtre tragédie moderne, et le genre littéraire bien sûr ouais, la tragédie moderne, le siècle, le 20e siècle. Ceci ce passage. فاش كنسيتيو لو باساج سبق لي حطيت لكم في فيديو سابق كيفاش سيتيو لو باساج، وعطيتكم ماشي حيله مي عطيتكم واحد الفكره موجزه يعني تحفظوها وتساعدكم على انكم كيفاش سيتيو لو باساج. حيت قلت لكم الباساج كيتقسم على 3 بارتي، الا بغيتو تقدروا ترجعوا لي في الفيديو اللي كنت درت لكم على لا برودكسيون كريت، منهجيه جاهزه على لا برودكسيون كريت، في لافان حطيت فيه كيفاش سيتيو لو باساج. دونك فوالا دونك انا عطيت هنا جوج ديال الافكار كيفاش سيتيو هذا لو باساج. يا اما تقولوا لي ce passage se situe au moment où Créon croit assurer sa victoire sur Antigone. دونك هذا الباساج يعني في اللحظه اللي اونتي كريون اعتقد على انه فوالا يعني ضمن الانتصار ديالو على اونتيغون. il lui dresse le tableau de la vie qu'il attend، يعني عطا واحد الجدول الحياه اللي كتسناها، من يذكر كلمه ديال لو بونور. cela suffit pour que celle-ci se redresse et refuse les propositions de Créon. دونك هذه كانت هي لو بوين ديكلونشون اللي غتخلي هذه الاخيره انها غادي تمرد عليه من جديد. اولا تقدروا ديروا هذه ببساطه. هذا الاقتراح الثاني اللي هو سي لو فاس ا فاس entre Antigone et Créon. ce dernier هذا الاخير اللي هو Créon tente de la sauver، حاول ينقذها en lui faisant ميغواتي، يعني بحال حاول يعطي واحد الميغوا، واحد المرايه على واحد المستقبل سعيد. مي المستقبل السعيد بالنسبه ليه هو المنظور ديال السعاده بالنسبه ليه، ماشي بالنسبه لأنتيغون. مي أنتيغون اي ديسيدي كيف ما عارفينها مصممه دالي جوسكو بو وناسيمون سي زاكت، وهي مصممه على تصرفاتها وعارفه شنو كدير. عندنا السؤال هذا سوتي سو باساج يعني سؤال لا مفر منه. السؤال الثالث هو دون سيت اكستري أنتيغون اي كريون ايشانج دي بروبو، كيتبادلوا الهضره. كاين لو تيم علاش كيدويو، علاش كندويو حنا من الصباح.
فوالا عرفتكم كل واحد فيكم قال الجواب دابا بيان سور اللي هو لو تيم دو لا كونفرساسيون سي لو بونور. دونك هنا السؤال اللي كيطرح حتى هو بزاف اللي عنده علاقه في هاد لو فاس فاس كيف ما كانت لو فاس فاس مي كيكون بزاف اللي هو pourquoi les répliques d'Antigone sont-elles plus longues que celles de Crayon. وسبق عطيت لكم بالعكس المره الفايته فاش قلت لكم علاش لي ريبليك ديال كريون كبر من لي ريبليك ديال انتيغون. هنا علاش لي ريبليك ديالها ولاو كبر في حين ديالو هو اصغر. Voilà, les répliques d'Antigone sont plus longues car il s'est emporté contre les propositions que lui fait Crayon. Donc طوال لانها غاضبه من الاقتراحات ديال كما تقولوا. Antigone s'acharne à ridiculiser Crayon et à réfuter ses arguments. Voilà, donc هنايا بحال واحد الشكل اللي هي الهجوم انها بشكل سخفات الهضره ديالو ورفضات الحجج ديال Crayon. Dans ce dialogue avec Antigone, Crayon se montre de plus en plus nerveux. Il كيبان شويه بدا كيرجع للعصبيه. Relevé dans ce passage les moyens qui traduisent cette nervosité. شنو الوسائل اللي وظف عندنا بيان سور كلشي كما تكونوا عرفتوها هو داك لو فيرب سو تير تكرار ديالو 3 فوا وكذلك الانسولت عيرها فاش قال لها امبيسيل وعندنا لي جيست داخل ديداسكالي فاش قلنا الا سكو. Donc, quel type de phrase Antigone utilise-t-il c'est pas la quatrième réplique, pardon, c'est dans la deuxième réplique. La deuxième réplique. أنا غادي نرجع ليها عاد غادي نشوف أنا وياكم الجواب. هي la deuxième réplique. كيف ما قلنا réplique هو عبارة عن un réponse par un personnage. هي la réplique الأولى وهي la réplique الثانية. شنو فيها؟ Quel sera-t-il mon bonheur? Quelle forme heureuse deviendra-t-elle la petite Antigone? Quelle pauvreté faudra-t-il qu'elle fasse elle aussi jour par jour pour achever avec ses dents son petit lambeau de bonheur? Dites à qui devra-t-elle mentir? À qui sourire? À qui se vendre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Je pense راه باين واخا ما تفهموش كاع هاد ليكستري باردون هاد لا ريبليك باين لكم من ناحيه البنيه ديال لي فراز انا كنهضروا على واحد النوع محدد ديال لي فراز. وي هو هذاك اللي قلتو وي سي لا فراز انتروغاتيف ولا جمل استفهاميه. اي فوالا لا ريبونس. Donc Antigone emploie des phrases interrogatives. شنو هو لا فالور ديالهم؟ لا فالور ديال الاوراتوار شفهي كيأثر كيترادويز لا راج يعني واحد لا نيرفوزيتي كبيره et l'emportement d'Antigone envers Crayon. Quelle figure de style dans les phrases soulignées? Donc هي la phrase soulignée هي هذه. On dirait des chiens qui lèchent tout ce qu'elles trouvent. On dirait donc هي واحدة من الوسائل ديال la comparaison. كيف ما عندنا comme عندنا le verbe عندنا pardon on dire donc هنا c'est la comparaison. فوالا صحيح. مي السؤال لا ينتهي هنا. دائما كنسولوا على دوطخ شوز بغينا نطولوا معكم اللي هو انا نرجع لكم على السؤال. on dirait que des chiens lèchent tout ce qu'ils trouvent. C'est la comparaison. Pardon. Donc هنا qui l'image dentelle de Crayon شنو صورة عطات عليه une image animalière صورة حيوانية. علاش car Antigone compare Crayon à un chien. دونك وصلنا السؤال 19 اللي هو كيكون عنده خاص بالتلميذ فقط وهنا لو بروف ما كيدخلش فيه بواحد الصوره كبيره كيف ما كندخلوا في لي زوطخ كيسيون. اللي كيهم هو الفوسواني ليكريتور الكتابه ديالكم تهتموا مزيان بلي فوت دوغتوغراف ما تجيوش تكتبوا تعطيو الورقه. اهم حاجه الراي ديالكم الشخصي كيهم كيف ما كان واخا يكون معارض للفكره كلها سي نامبورط. الاهم هو انه يكون عندنا بيان سواني ما فيش لي فوت دوغتوغراف وبيان سور فوالا. Donc pourquoi d'après vous Crayon traite-t-il Antigone de folle؟ بالنسبه لكم علاش اعتبرها مجنونه؟ علاش قال لي كلمه مجنونه؟ رايكم الشخصي. فوالا بلاش ما نعطي الاقتراح الاول بما انكم لا بلوبار ديال التلاميذ ولا كنقول حاجه صغيره. دونك غادي نقولوا Crayon n'arrive pas à convaincre Antigone. فوالا ما قدرش يقنعها. هذا دليل على الضعف. اين فوا كنبداو نانسولتو شي واحد كنعايرو دليل على اننا ما قادينش عليه ما قدرناش نقنعوه. Voilà, Crayon n'arrive pas à convaincre Antigone. Et la question numéro 10, la dernière question. Quelle est la conception de la vie et de bonheur selon Antigone? شنو هو المنظور ديال الحياة والسعادة بالنسبة لأنتيغون؟ أنتيغون إيدياليست. شنو إيدياليست؟ حيت الإنسانة اللي عندها الواجب فوق جميع أي اعتبار. وهادشي اللي شفتوه معايا يعني كتواجه الموت مقابل المواقع المبادئ ديالها. بقات ديسيدي مصممة أنا ما غنتنازلش على القرارات ديالي واخا يكون على حساب حياتي. دونك أنا إلي إيدياليست. و elle cherche un bonheur absolu كتقلب على واحد السعاده اللي هي مطلقه. وعندي حتى الاقتراح الثاني Antigone veut tout et tout de suite. هذه كلمه ديجا قالتها هي في الريبليك ديالها مع كريون فاش قالت ليه بغيت كل شيء ودابا.
دونك اي جواب درتو من هذا سي كوريكت. فوالا لي زيليف، دونك جو فو سويت بون كوراج، وكنتمنى هذا ليكزامبل اللي يكون مفيد. غنحط لكم مازال ان اوتر اكزامبل ان اوتر اكزامان باش تعرفوا ان شاء الله كيفاش تعاملوا، سورتو هاد الفاس مهمه بزاف اون تيكون كريون. allez au revoir.